ورحمة الله وبركاته. اليوم غادي نشوفوا الكور تاع الالكترونيك على الموقع www.exomar.com. اول موقع يتيح لك الدراسه عن بعد بالدارجه المغربيه. كما كنلاحظوا هذا السيركوي هذا اللي غادي نابليكو فيه الدروس الفايتين اللي درنا. قبل ما نتطرقوا لهذا السيركوي هذا نشوفوا سي كوا صار البويسونس سيمبول نتاعها بي. كما كيعرفوا شي سيمبول نتاعها في وشحال كتساوي هاد البويسونس هادي، كتساوي لي ديريفي نتاع الشغل على لي ديريفي نتاع الزمن. كما كنلاحظوا ان في السيركوي ما يمكنش نجبدوا من هذا السيركوي الشغل، يعني خاصنا نستنتجوا شي علاقه اخرى. يعني ان تصور اننا ضربنا هاد العلاقه في دي دي كيو على دي دي كيو في الكوف الشيخ تاع كونتيتي على كونتيتي، هذه راه ايكال ان فوا شي حاجه كتبقى كما هي، ما كيتاثرش الايكواسيون. شحال ايكال الا غيرنا الترتيب، حيت الضرب ما كيتاثرش بالنسبه للترتيب. شارجنا دي دبليو على دي دي كيو، هاد دي دي كيو نجيبوها لهنا ودي دي تي نجيبوها لهنايا، يعني دي دي كيو على دي دي تي. كما كنلاحظوا هاد دي دي كيو على دي دي تي ايكال واحد لو كورون اي اللي ما شافش الدرس ديال لو كورون والطونسيون يمشي يشوفها، و لو ترافاي اللي شغال على لو كونتيتي ايكال لو طونسيون في. كما كنلاحظوا ان البويسونس ولات لنا سامبل وكتساوي بويسونس كتساوي لو طونسيون فوا لو كورون. نديرو علاقات اوم بالنسبه لو طونسيون. شحال تعطينا لو طونسيون كتساوي ار اف اي، كلشي كيعرفها بالنسبه لواحد الريزيستانس بحال هذاك اكزومبل، يعني ايكال الى عوضنا ار اي بلاس في شحال تعطينا ار اي او كاري. كما كنلاحظوا ان البويسونس كتساوي جوج علاقات، كتساوي جوج ايكواسيون. كما كتساوي اما كتساوي في اي ولا كتساوي ار اي او كاري. بالنسبه اشنو نختاروا على حسب السيركو. الا كان عندنا ريزيستانس كنختاروا هاد العلاقه، الا كان عندنا طونسيون كنختاروا هاد العلاقه. بالنسبه لهاد ليكزومبل هذا، تصور قالك البروف حسب لي البويسونس نتاع 6 اوم. باش تحسب له بويسونس ديال 6 اوم خاصك تجبد له طونسيون ديال 6 اوم ولو كورون نتاع 6 اوم، ياك ايكال وتجبد له الا بغيت تجبدو في هاد العلاقه اخرى ار نتاع 6 اوم فوا اي نتاع 6 اوم او كاري. بالنسبه لهاد العلاقه هادي كنلاحظوا ان في 6 اوم 16 اوم 1.64 6 اوم هي 6 اوم هي هادي، يعني ان عندنا الريزيستانس تاع 6 اوم يعني كيساوي 6 اوم هو الريزيستانس ايكال 6 اوم. يعني نخدموا هاد العلاقه هادي، عندنا ار كتساوي 6 اوم، يعني البويسونس شحال كتساوي 6 اوم فوا لو كورون اي او كاري نتاع 6 اوم. فين راها اي ديال 6 اوم؟ هي هادي الشباب، هي هادي كتمر من هنا، اي نتاع 6 اوم نكتبوها بحال هكا، اي نتاع 6 اوم. مزيان. الا بغينا نجبدو واحد لو كورون بالنسبه لهنا كنلاحظوا ان ما عطينا حتى لو كورون، عطينا غير لو كورون ديال الديبار ديال واحد السيرس دو كورون عطينا هو هذا شحال كيساوي 10 وعطينا الريزيستانس ار 1 ار 2 ار 3 ار 4. شوف الشباب، الا بغينا نجبدو شي كورون، ديك البارتي في كاين داك لو كورون ما خاصناش نقيسوها، هاد البارتي ما خاصناش نقيسوها حيت بغينا نحسبو اي ديال هاد لو كورون هادي سي بيان. والمرحله الثانيه خاصنا الا بغينا نحددو شي كورون خاصنا نرسمو لو كورون اللي عندنا. البروف راه ما يسمكش لو كورون اللي عندك انت، خاصك ترسمو باش يبان لك البلان كي داير. نرسمو لو كورون نشوفو واش غادي يبان لنا البلان ولا لا. عندنا هاد لو كورون ديال ديبار اللي كيساوي 10 اوم، غادي يضرب في هاد البوان في هاد النود هادي، غادي ينقسم لدو بارتي، يعني غادي يولي جوج كورون، يعني غادي يولي اي الاخرى هادي و اي هادي، غادي نسميوها اي 1 وغادي نسميوها اي 2. غادي ينقسم لدو كورون، لو كورون الاولى اي 1 اي 2. متفقين معايا ولا متفقينش؟ سير معايا. هادي هاد اي 2 غادي يمر من الريزيستانس. قلنا ان الريزيستانس ما كيغيرش لو كورون، ما كيتاثرش لو كورون، كيبقى اي 2. يعني هاد اي 2 غادي يضرب في هاد النود، غادي ينقسم لجوج كورون. الكورون الاولى هي كنقلبوا عليها وهي اي 6 اوم، وهاد الكورون الاخرى اللي غادي نسميوها اي 3 اللي كتمر في
في الريزيستونس اللي عندنا كيساوي 4 اوم. بالكم البلان ولا مبانش؟ شوف معايا ديفيزور دو كورون واش يمكن نطبقوه في هذه العلاقه ولا ميمكنش. يمكن يعني الا بحيت هاد البارتي هادي كنلاحظوا الا لقينا القيمه نتاع اي 2 نقدروا نديروا ديفيزور دو كورون ونجبدوا 6 اوم. سي بيان هكاك. وإلا بغينا نجبدو اي 2 اش خاصنا نديرو؟ عندنا هاد لو كورون اللي كيساوي 10 اوم ديال الديبار كيضرب في هاد البوان هادي. يعني الا ردينا هاد 3 اليمون رديناهم ريزيستونس وحده ايكيفالون وحده وكانت اون باراليل مع هادي نقدروا نجبدو اي 2 لو كورون اي 2 ياك. الا درنا ديفيزور دو كورون باش فهموا مزيان نرسموا الشكل ونشوفوا. الا لاحظنا ان هاد ار 6 و ار 4 عندنا اون باراليل، يعني انها نقدروا نديروها ار ايكيفالون وحده، يعني تولي لنا ار ايكيفالون هنايا ياك وتعطينا ار اخرى وتعطينا ار هكا. نرسمو هكا صغيره باش يبان لنا البلان كي داير مزيان. هادي 1.6 هادي ار ايكيفالون وهادي ار 1 مزيان. هادي عندنا 10 اوم متغيراتش ياك. هادي مازال اي 1 وهادي مازال اي 2، يعني ان ما قسناش هاد البارتي هادي. كما كنشوفوا ان ار ايكيفالون مع 1.6 اون سيغي. قبل بعدا نحسبوا ار ايكيفالون شحال كتساوي. شحال قلنا ار ايكيفالون شحال كتساوي 6 فوا 4 على 6 زائد 4 يعني شحال كتساوي لنا 2.4 ياك. اذا حسبنا هنا 2.4 يعني ار ايكيفالون 2.4. كما كنلاحظوا هاد ار ايكيفالون مع 1.6 اون سيغي. راه كما كتلاحظها انت شوف راه اون سيغي، يعني نقدروا نردوها ار ايكيفالون كما كنديروا. هادي ار ايكيفالون شحال كتساوي 2.4 اللي لقينا ار ايكيفالون بلس هادي اون سيغي هي 1.6 شحال غتعطينا 4 اوم، يعني هادي تعطينا 4 اوم. فهمتوا مزيان ياك؟ اشنو درنا؟ هادي اون سيري حسبنا هادي اون سيري عطاتنا 2.4 ودرناها اودي حسبنا هادي اون باراليل عطاتنا 6 اوم 4 اوم عطاتنا 2.4 اون باراليل ودرناها اون سيري مع هادي وعطاتنا 4. صافي ساهله ولا ما سهلاش؟ يعني عندنا دابا هاد الشكل بحال هكا. عندنا اي 2 مازال و اي 1 و 10 اوم. الا درنا ديفيزور دو كورون بالنسبه باش نلقاو اي 2 شحال كتساوي اي 2 وماشي نعاودو الدروس. اللي ما شافش ديفيزور دو كورون يشوفوا في الحصه الفيصل درناها. ديفيزور دو كورون قلنا انه كيساوي ار 1 اللي عندنا هاد ار 1 على ار 1 بلس ار ايكيفالون فوا لو كورون ديبار 10 اوم. شحال تساوي لنا الا عوضنا هادي شحال عندنا ار 1 16 بلس 4 فوا 10 يعني 8 اوم. مزيان. كنلاحظوا ان هذه عطاتنا كتساوي 8 اوم. من بعد كنشوفوا ان اي 2 عطاتنا 8 اوم، يعني نحيو هاد البارسي صافي ما بقيناش محتاجينها. يعني ان اي 2 ولات كتساوي هنا اي 2 كتبوها هنا اي 2 كتساوي 8 اوم. مازال لقينا اي 2 اش غنديرو؟ ديفيزور دو كورون عاوتاني. هنا سهله. عندنا اي 2 كتمر من هذا النود وكتنقسم من 2 وعندنا هاد جوج الشروط ديال ديفيزور دو كورون كاينين. هذا عندنا اون باراليل كما كنلاحظوا، يعني ان اي 6 اوم اللي كنقلبوا عليها شحال كتساوي اي 2 اللي عندنا اي 2 فوا 4 اوم على 4 بلس 6 اوم. هادشي خاصك صافي. هاد ديفيزور دو كورون اون ديريكت تخدمو صافي ما كاينش حداينا هاد الاوم هادي باش يكون عندنا بلاصه نخدموها. شحال تعطينا هاد اي 6 اوم
شحال تعطينا 4 بلس يعني تقريبا 3.2 أوم. يعني أن إي 6 أوم كتساوي 3.2 أوم. إلا شفنا لو بويسونس شحال تولي لو بويسونس كما قلنا أن بويسونس كتساوي الريزيستانس في لو كورون أو كاري. الريزيستانس عندنا 6 أوم فوا لو كورون أو كاري لقيناه هو 3.2 أو كاري، وهذا بالواط. قلنا الوحدة هي الواط. صافي حنا لقينا البويسونس نتاع هاد اي 6 اوم ديال هاد اي 6 اوم ديال هاد 6 اوم. بويسونس تاع 6 اوم كتساوي 6 فوا 3.2 او كاري وبالواط. اشنو استفدنا من هاد الكور هذا؟ استفدنا شكون هو البويسونس، استفدنا كيفاش الا عطانا كورون وحده كيفاش نجبدو لو كورون الاخرى. كنديرو كنرسمو اول حاجه كنرسمو لو كورون اللي عندنا باش يبان لنا البلان. كنلاحظوا ان الا محينا هاد البارتي كنلاحظوا ان اي 2 نقدروا نديرو لها ديفيزور دو كورون ياك. وباش نجبدو اي 2 عندنا هاد اي ديال الديبار. هاد اي ديال الديبار خاصنا نحولو هاد البارتي كامله، هاد البارتي كامله هادي كامله خاصنا نحولوها لدو ريزيستانس اون باراليل. يعني شدينا هاد 3 إليمون ورديناهم ار ايكيفالون وحده ولاتنا اون باراليل مع هادي، ودرنا ديفيزور دو كورون وعطاتنا اي 2 و اي 2 درنا ديفيزور وعطاتنا اي 6 اوم. سهله. راه ما يجيش البروف ويعطيك غير بارتي وحده يقولك خدم، راه كيعطيك غير بحال هاد الشكل هذا باش يشوف واش فاهم مزيان. فهمتي؟ الدرس الجاي نشوفو ندخلو في التيوريمات ان شاء الله.